لنا ضباطنا ديل وخليكم انتم في الساس استنوا الدعم السريع عشان تجوا، خلاص دولتكم، خلاص يلا دي دولتكم، توكلوا على الله. بالله الو الفرقة 22 بابنوسه اذا بقت مع الدولة الجديدة دي مشكله، لانه الدولة الجديدة دي حدودها دي غرب كردفان ده، اذا بابنوسه والمجلد وما اعرف وين، في المجلد دي تبع الدعم السريع وعندك الفوله تبع الدعم السريع. اذا بقت معنا الحاجات دي انت هتحلها كيف؟ اذا ما بقت معانا، الو دارموت، الو دارموت، كيف حالك يا اخي؟ ان شاء الله طيب يا اخي. يا اخي نحن والله العظيم اجتمعنا كده وقررنا انه البلد دي ما عندها حل غير الانفصال. كيف الكلام ده؟ يقول لك درموت والله لو سمحت احنا خلاص احنا حنشيل ضباطنا وعيالنا الشماليين، واذا قلت النوبة معاكم، والله انتوا ناس محترمه يا اخي، النوبة معاكم، حنشيل عيالنا وعيال النوبه، واذا في عيال الشرق هناك نشيلهم معانا نرجعهم كويس، وانت خليك لحد ما الدعم السريع يجي، ودي دولتكم الجديدة، دي حدودكم، والحمد لله معاكم دارفور وعندكم كل دارفور وعندكم اجزاء من كردفان، لو عندك عيالنا برضو من شمال كردفان من القبائل الدايرينها دي، عليك الله شيلهم جيبوا لنا برا. تخيل دارموت يوقفوا الحرب ويعزلوا الناس ويقوموا يطلعوهم. الو الو الو، طيب تاني نضرب لمنو يا اخوانا؟ كان ادوني فرقه نضرب لمنو تاني في الخرطوم هنا؟ ايوه يلا اجمعوا لنا الشرطه، اجمعوا لنا الامن، اجمعوا لنا الجيش، اجمعوا في الشرق وفي الغرب وبتاع، كل الفرق العسكرية كلها صفارة واحدة، عشان قررنا احنا ننفصل يا اخواننا. عليك الله يا اخواننا اي غرابي يشوف محل بله وين. والله والله اي غرابي يا اخواننا اللجان تتعمل، شكلوا لنا اللجان، الجيش ظبطوا لنا الامور، اي غرابي يشوف محل بله وين. ده الانفصال في الوضع ده، وضعنا الهسي انتم شايفينه ده وضعنا هسي عامل كده، اللي يقول لكم انفصال انفصال ده وضعنا ده. ما هو كيف ده بيجعجع بكورك، هاي كيف؟ هاي ما لازم اجعجع، كيف انت قاعد تلعب لعب؟ كيف الكلام ده تعمله؟ كيف هاي كيف؟ ما هو هسي انتوا مش بتضحكوا؟ والله ده الفهم كده. صيغة لي بقانون، عندكم دكاترة في الانفصالين دي، شوفوا لنا حل الموضوع ده، كيف يتم هذا الموضوع وفي الوقت الراهن ده، لانه انت ما الانسان بيعيش واقعه، ده الواقع بتاعنا، هتمرق منه كيف يعني؟ نجي كمان للحكومة، الو جبريل شوف محل بلك وين، مناوي شوف محل بلك وين، كويس، وعندك عبد الله شوف محل بلك وين، مالك عقار معانا يا اخواننا، انا داير انفصالين على اللغة، مالك عقار معانا، نشوف السيد مالك عقار، مالك عقار معانا ولا ما معانا؟ بشوف شامل لك كتب شنو؟ قطع بيزر عشان اكتبه، والله بمرق به طوال المجرى. الفاظك مو علي، الفاظك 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 هو محترم، حتى بعد لي هناك بلجن تصالب ولا هنا. ها؟ طلعني لك والله كانه قاعد انا ما عندي اي هنا. ها؟ مالك عقار ما معانا، يا سلام. ايوه نثبت محمود حبيبنا محمد، حبيبنا محمد، يا سلام انتوا ناس ظريفين والله، انفصالين ده لذيذين. خلاص عقار معانا، ما تثبت يا بازر. يعني هسه زول ده خدت علم البحر والنهر اسمه محمد محمود، ده قال معانا كويس، وعندك ناجي ولا اسمه منو ده قال ما معانا. يا اخوانا اثبتوا يا اخوانا الانفصالين، حددوا موقفكم، انتم من خريطتكم ما عارفين دار تنفصلوا يا خلاص انتوا لذيذين. خلاص هسه ده لا لا انا بقتنع بزول ده، زول ده خدت علم البحر والنار. جاي جاي لجابر، انا جاي جاي يا اخو يا جماعة ما تشاغلوا لي هنا يا شباب انفصالين. عقار معانا، عقار معانا في دولتنا الجديدة. اوه wow، ده قال ما معانا، نسمع كلام منو؟ انا سمعت قبل دي وعمسيب برضه قال عقال ده يصبر لي شوية، معناه معانا يا اخوانا عشان ما نظلم عمسيب. انا اعتمدت والله، انا اعتمدت انه عقار ما معانا، عقار تبع الغابة. حلو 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 حلو. سيد النائب العام كيف اخبارك يا اخي؟ ان شاء الله طيب تمام. والله كيف الامور والحرب والدنيا والاوق والجوطه والبتاع؟ والله يا سيد مالك احنا قررنا ان ننفصل. يا سلام والله الخبر كويس. ها طيب والله يا سيد النائب شوف محل بلك وين. يا دال كيف الكلام ده؟ السيد النائب انت وعساكرك، اي نوباوي عندك، اي حركة شعبية، اي نوباوي بيقدر قبيلتك، قريب من قبيلتك، جارك بتاع، شوف محل بلك وين يا سيد النائب. في الوضع ده ها شوف محل بلك وين. ده الانفصال. انت داير تنفصل كيف؟ لا نفصلهم يكونوا قاعدين معانا في الجيش. يعني انتوا ناس كريمين والله، اقسم بالله انتوا ناس محترمين يا اخي. ها القاعد يكتب لكم الكلام ده يا راسات انتوا. والله ما يهون الانفصال يا اخواننا ولا لا؟ نجي طيب، نجي في القيادة. خلصنا من مالك عقار، اقتنع مالك عقار، لملم شنطته، حاجاته، ظبط الامور كويس، شال النازل وشال وفضى متحركاته. ونحن طبعا ما لازم، احنا زي ما اتفقنا لازم نقوم شنو؟ نحنك حميدتي اول، لان انا ممكن اسحب الجيش من الفاشر واسحب الجيش من هناك، وعبد الرحيم ابكيعان يدقنا ويدق الجيش وبتاع، الناس تنفصل. حتى الناس اللي قاعدين في غرب كردفان وبتاع مع الجيش ناس درموت دول حيبقوا دعم سريع يعني، ولا حيبقوا مع الدولة الجديده. فلازم يستنى يقوم يعني يتكرم علينا، يستنى يوقف العمليات عشان الناس دول يقوموا يجوا. ايوه، كباشي معانا ولا بتستحوا يا عم سيبين؟ كباشي ما نوباوي، نتكلم قبائل عديل. كباشي نو كباشي ما من لاس فيغاس، كباشي نوباوي، ومالك عقار نوباوي، ولا في نوبه وفي نوبه تاني؟ انتوا ناس محترمه يا اخي، انتوا ناس محترمه. على الاقل خلوا لنا كباشي معانا. كباشي ده حبيبنا يا كباشي، ده حبيبنا يا على لا حبيبنا ولا ما حبيبنا؟ خلوا لنا كباشي ده يا اخوانا. ما بيشبهونا؟ لا بيشبهونا. أه يا سلام، ده كتم عمر الشكري. يا سلام على عمر الشكري، يا سلام، برافو يا عمور. نمشي نخليك انت تتكلم كباشي، نديك رقم كباشي تضرب له يا عمر الشكري. ها، ولا ندي منو؟ كيكل، ندي كيكل يشيل التليفون يمشي لكباشي يقول له كباشي احنا قررنا ننفصل، ولا منو؟ حتى تلعبوا لعب، والله انتوا قاعد تلعبوا لعب، انتوا قاعد تلعبوا لعب حقيقة. كباشي برا، ابراهيم جابر شوف محل بلك وين، بتاع الجهاز، مدير جهاز الامن والمخابرات الوطني للدولة السودانية. الو، ده تابع له، ده تابع للخريطه برضه يا اخواننا، والله تابع لها، والله العظيم تابع لها، تابع لغرب كردفان بتاع الجهاز ده. الو، مفضل محل بلك وين؟ سرعة سرعة، انك قدت الدور اس هيكسي كلغا. شوف محل بلك وين يا كركد، ما داير انه معاك. انت متخيل في هذا الوضع؟ طيب، انا شماشي صح، قليل ادب صح، ما مثقف صح، بتكلم لغة اللاهوت صح، اي حاجة صح. وزير دفاع، وزير دفاع ما الحقناه مع كباش. فالمهم انا كل الحاجات اللي في دي كعبه فيني. انا داير ليه مثقف وشفت من البحر والنهر، زول صارته واقع لهم صارته، بس ما ترجع لي تقول لي يا اخي الاتفاق بتاع الجنوب ما هو الامم المتحدة والانفصال ده ما بتمساي وبتاع. انت قلت انفصال هسي صح؟ في اوضاعنا دي، ده واحدة من الاوضاع، انك قلت لك استندت لك على استناد منطقي وعقلاني، جيشك ده حتفرتقه حتة حتة، ووريتك عديل انت في وضع بتاع عمليات لازم توقف العمليات، تستاذن حميدتي عشان دار تفصل الدولة دي. بس السذاجة اللي انا بتكلم لك فيها دي دار اقرب صعلوق منكم، العلامات والعلماء منكم، اديني فرضية بتاع التنفيذ او تنفيذ انفصال السودان او الانفصال عن اقليم دارفور وغرب كردفان والخريطه التابعة لكم دي في الوضع الراهن ده. دار لي زول قايد يا والله انه الناس دي كتار معلوم بيقوا في الجيش كده، ها ناس دي كتار. ها طيب، دار لي زول على حسب الوضع الراهن ده، بكلام محترم، بكلام مؤدب، بكلام عقلاني، بكلام تاريخي، بكلام علماء ناس راستات كده، اديني فرضية بتاعت كيف يتم الانفصال في هذا الوضع وبالمعطيات اللي انا ذكرتها لك دي. تفضل.